السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا حبايبي، يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. العيد قرب. هنعمل مع بعض النهاردة الكحك. أنا عاملاه قبل كده بس بالسمنة السايحة. النهاردة هنعمله بالسمنة اللي هي العادية. ممكن تحطوها في التلاجة زي كده. هي مش سايحة قوي يعني، بصوا، ولا جامدة قوي، وسط يعني. فجربوها بجد، هتبقى تحفة. هي كل المحلات بتاعة الحلويات هي بتعملها كده، ما بتعملهاش سخنة يعني. سمنة سخنة. وعايزة كيلو دقيق، بس طبعا يكون لجميع الأغراض زي كده مكتوب عليه كافة الأغراض. لأن طبعا لو المخبوزات هيبقى، بصوا، الكحك ناشف شوية، فطبعا عايزينه كده زي ما احنا شفنا كده دلوقتي مكتوب لجميع الأغراض. وعايزة كمان 4 معالق كبار سكر بودر. وعايزة ريحة كحك، عايزة 2. وعايزة برضو معلقة كبيرة ريحة كحك من عند العطار. وعايزة معلقتين كبار سمسم. وكمان عايزة معلقة خميرة، معلقة فورية. بس دي المقادير اللي انا عايزاها. طبعا ورشة ملح صغيرة هنحطها على الدقيق بس لما ننخله. انا نسيت اقول لكم ان السمنة عايزين بحط يعني 500 جرام على الكيلو، او 600 جرام لو عايزين الكحكاية تبقى دايبة. بصوا، انا طبعا حاطة مجين ومج الا ربع كده. بصوا كده، قبل اي حاجة انا هجيب كده مج على الكيلو دي، مج مية. اللي عايز يعمله بلبن يعمله. بس عايزه اقول لكم اللبن يعني، بصوا، الكحك ما بيقعدش كتير، لكن الميه بيقعد كتير معاكم يعني، ما بيبصش. واحط معلقه الخميره دي، ميه دافيه. واخد كمان معلقه سكر بودر كده زي ما احنا شايفين، وهنقلبهم بسم الله. وهنسيبهم بقى على جنب كده، هنغطيها ونسيبها على جنب. دلوقتي احنا جبنا كيلو الدقيق، بسم الله، وهننخله. لازم ننخل الدقيق، خلي بالكم. بصوا كده، بسم الله. دلوقتي كده هنحط ذرة الملح. هننزل كمان بالسمسم زي ما احنا شايفين. وكمان هننزل بريحة الكحك، بسم الله. ودي كمان ريحة الموز برضو اللي انا قلتلكوا عليها، 2 كده زي ما احنا شايفين. هنقلب كل المكونات دي كده وهنحطها على جنب بقى. هقول لكم ليه دلوقتي بقى. عايزه اقول لكم السمنه هنضربها مع السكر، 3 معالق سكر، لغايه ما تبقى لونها كده ابيض كده. بسم الله. هننزل بالسمنه. في حاجه في السمنه كده هنشيلها. وهننزل بالكوبايه الا ربع كده. نزلنا بالكوبايتين والكوبايه الا ربع السمنه. هننزل عليهم كده بالسكر البودر، 3 معالق كبار سكر بودر. دلوقتي بقى هنضربهم بالمضرب الكهربائي. اللي ما عندوش مضرب كهربائي ممكن يضربه بعادي مضرب يدوي او بايده، مش مشكله يعني. كده بسم الله. شايفين كده؟ بصوا بقى لونه ابيض خالص كده زي ما شايفين، بقى كريمي كده. دلوقتي بقى يلا نشوف هنعمل ايه. دلوقتي بقى بسم الله هننزل عليه، ننزل بيه كده على الدقيق. دلوقتي بقى هنلم العجينه كده بسم الله. وبرده هنبسه عادي بايدينا زي ما بنبس برضو الكحك اللي هو بالسمنه اللي هي السايحه كده. بصوا انا بسيته طبعا بدينا الاتنين نبسه كده. كل ما نبسه بصوا يبقى احسن وهينعم معانا. بصوا كده بسم الله. هنبس كده
كده زي ما احنا شايفين كده الخميرة خلاص كده تمام. دلوقتي بقى هنحطها على الايه، على الدقيق. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي بقى هنعجن كده. دلوقتي احنا هنعجن بقى كل العجينة كده عشان تتلم مع بعض كده. لمينا العجينة، دلوقتي بقى هنغطيها ونسيبها حوالي كده تلت ساعة او نص ساعة ترتاح، وبعد كده نشكلها بقى. دلوقتي زي ما انتم شايفين كده انا جبت لكم كل البصمات، وكمان المنقاش اللي بننقش بيه الكحك، وكمان زي ما انتم شايفين اشكال كلها اللي انتوا حابينه بقى اعملوا بيه، او اللي متاح عندكم في البيت اعملوا بيه برضو. وكده العجينة دلوقتي زي ما احنا شايفين هناخد كرة صغيرة كده، زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي زي ما احنا شايفين كده بالبصامة، بصوا ما شققتش ولا اي حاجة. لو شققت العجينة معاكم زودوا معلقة سمنة. بصوا بقى دلوقتي خدنا برضو حتة تاني كده، بصوا بقى بالبصامة، سوري بالمنقاش، وهننقش بقى اي شكل انتوا تحبوه كده زي ما انتوا شايفين كده. ايه رأيكم؟ نخلص بقى الكمية كلها وبعد كده نحطه في الفرن على الشواية، بس نكون مولعين الفرن على 180 ربع ساعة قبل ما نحط الكحك. دلوقتي زي ما احنا شايفين كده، وبنتي وابني زي ما انتوا شايفين بيساعدوني، وكل سنة وانتوا طيبين. دلوقتي بقى نحطه في الفرن مولعاه ربع ساعة على 180. بصوا يحمر شوية بس الوش بتاعه، او يبقى دهبي كده، يبقى كده استوى خلاص. بصوا كده زي ما انتم شايفين، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. شايفين بصوا عمل كمية بصراحة كبيرة جدا زي ما انتم شايفين كده. بصوا ده من الكيلو الدقيق. وكده الكحك بعد ما برد، بصوا بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. الكيلو بصوا عمل كمية بصراحة، لو جبتوه من بره هيبقوا 2 كيلو. بصوا كمان عايزة اوريكم اللي هو، بصوا بسم الله، اي واحدة بقى. بصوا عايزة اوريكم كده، بصوا بصوا دايب خالص خالص خالص. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. تعالوا بقى مع بعض كده نسكره. بسم الله. طبعا انتوا هتسكروا بقى الكمية اللي انتوا هتاكلوها بس، والباقي طبعا سيبوه كده لما تيجوا تاكلوه تسكروه. وكل عيد وانتوا طيبين، كل سنة وانتوا طيبين.